يعني طبعا كلام حضرتك عن الندوه بصفه عامه او رايك فيها او انطباعك عنها؟ انا شايفه انها شيء ايجابي جدا، وان في جزء اساسي من اللي لازم يتم يدور حوالين منتج الجمعيه التاسيسيه للدستور اللي هو في مسوده حتى اللحظه هو كله ايجابي. لكن الحقيقه احنا ما زلنا الغموض بيحيط بكل الاشياء اللي تخص المواطن المصري. عندما تساءلنا عن باب الحقوق الاجتماعيه والاقتصاديه لم تكن هناك اجابات قاطعه. هل تعلم او يعلم اي مصري في اي سن هيتم دعم التعليم ومتى ينتهي؟ هل التعليم هيدعم لحد المرحله الاعداديه ام الثانويه؟ هل يدعم لمرحله عمريه ام مرحله تعليميه؟ هل تتاكد وتطمئن ان حقك في تامين صحي ومنظومه صحيه حقيقيه موجود؟ لم نتلقى اجابات حول هذه الامور، وهذه الامور هي اللي تخصنا كمواطنين. المخول ليهم الاجابه عن هذه الاشياء افادوا الحاضرين بنسبه كام في الميه من وجهه نظرك؟ من وجهه نظري انا؟ بكل التيارات اللي كانت موجوده على المنصه نعم. لم تجيب عن هذه الامور صح. ولا بنسبه 5%. هل انت غاضبه في النهايه من اللي حصل في اخر الندوه او الاحتكاكات اللي حصلت على المنصه منذ البدايه وحتى النهايه؟ اطلاقا لا يوجد محل في الوطن للغضب الان. الشعور بالمسؤوليه هو الاساس، هو المحور. اذا لم نتحلى بشعور المسؤوليه انا انصرفت من على المنصه لاختلاف السيل واحد. عندما تم اقتطاع الماده الحديث عن دستور 71 بانه في وصفه الاول في منتجه الاول بعد الاضافات الكثيره هو مر باكثر من اضافه، تم الحديث عن ان ذكرت الماده دون الالف واللام، الرجوع للشريعه الاسلاميه وليس الشريعه. نعم، يعني ما تم تعديله هو ان الالف واللام اضيفت هنا وهنا، والالف واللام هامه جدا، ولكن انا غضبي انه لماذا نرجع في مقاطع لصفته الاولى وفي مقاطع اخرى لبنوده بعد التعديل، وده الخطر اللي بلفت نظر المصريين ليه مش اكتر من كده. مشاكل الطلاب في الندوه. انا سعيده بوجود الطلاب. انا عايزاكم تبصوا النسبه اللي جايه، عايزه تعرف كانت نسبتها قد ايه للنسبه اللي جايه وهي جاهز في ذهنها هي هتختار مين دون التفكير. ده النقطه الاهم. سؤالي الاخير، امتى هيكون في ندوه تقام في مصر بصفه عامه ويحضرها تيارات مختلفه ولم يحدث احتكاكات او تناقضات او خلافات زي اللي اتشافت للاسف الشديد؟ لما نمر بمرحله النضج اللي مرت بيها الشعوب، ده اللي احنا فيه ده سلوك ايجابي وحضاري حقيقي. تيار الاسلام السياسي تيار عمره 80 عام وحان له ان يقطف بعض ثمار عمله الطويل. التيارات المدنيه ايا ما كانت يساريه او ليبراليه عمرها ما زال قليل في العمل العام. لا يجب ان ننظر للامور بهذا المنظور الضيق. من حق الجميع ان يعبر عن نفسه دون فقط يعني ايلام الاخر. يعني لا ينبغي ان نقتطع كلمه زي كلمه عبد الحليم قنديل ونقول الاسلام الامريكي، لأنه هو قالها في سياق وهو بيتكلم على الطريقة اللي بيتم بيها صياغة بنود الحكم. لا ينبغي، هو ده التعسف اللي احنا ضده. وأنا بتصور إن اللي مصر بتعيشه من الجمعة التعيسة الماضية واستمرارا للفترة القادمة هي مرحلة مهمة في عملية الفرز وقبول الآخر، الآخر المسلم المختلف معايا مش الآخر المسيحي بس. أشكرك جدا يا فندم.